Bonjour les biologistes, salam alaikum biologiste ديال اس فيديو في التتمة ديال الشرح ديال الموديل ديال الجيوديناميك اكسترن. اليوم ان شاء الله غنحاول نشرح الشابيتر ديال انتروداكسيون introduction aux sciences de la terre. هي واحد الشابيتر بسيطه ما فيهاش دي شوز كي سون كومبلكس ولا شي حاجه معقده. هي شابيتر ساهله. وإلا كملنا الشرح ديال هاد الشابيتر ان شاء الله غيبقاو لينا دو غروند شابيتر اللي هما لي ميليو مارين الاوساط البحريه، والشابيتر ديال الشابيتر ديال لي روش سيديمونتير. مهم، هادوك مهمين. حتى هاد الشابيتر مهمه حتى هي. اذا على بركه الله نبداو الفيديو ديالنا والشرح ديالنا لهاد الشابيتر. الو الشابيتر ديال انتروداكسيون او سيونس دو لا تير. هنا ايفيتيت واحد الحاجه ديال انه الترتيب ديال لي شابيتر ما ديتش عليه. انا ديت على حيت دابا الترتيب ديال لي شابيتر، ملي لحت انا الفيديو ما لحتش الترتيب على حسب الترتيب ديال لي شابيتر. لحت انا غير على حسب لي شابيتر اللي مهمين من ناحيه الاهميه. بديت بلا نوسيون دو كليماتولوجي، تبعتها بلو سيكل زولو. جيت دابا نشرح هذا الشابيتر ديال لانتروداكسيون او سيونس دو لا تير، وغيبقاو لينا كما قلت دوك لي دو شابيتر اللي هما لي روش سيديمونتير ولي ميليو ماران، حيت هما خاصهم نيت الوقت. قلت اللهم نسبق بهادي نتهناو منها. الوغ انتروداكسيون او سيونس دو لا تير، يعني شابيتر مالا ما فيهاش شي حاجه معقده. قال لك لا تير، على بركه الله نبداو. قال لك لا تير سي لا troisième planète du système solaire par ordre de distance croissante au soleil, la quatrième par taille et masse croissante. Il s'agit de la plus grande, de la plus massive des quatre planètes telluriques rocheuses. Les trois autres étant Mercure, Vénus et Mars. قال لك الكرة الأرضية هي ثالث، الكوكب الأرض هو ثالث أكبر كوكب في المجموعة الشمسية من ناحية المسافة اللي كتفصلو ما بين الشمس، ورابع أكبر كوكب في المجموعة الشمسية من حيث الحجم لا طاي إلى ماس كرواسون. يعني دابا إلا غنصنفو لا تير غنصنفو على دو كاتيغوري. قلنا سي لا troisième planète du système solaire par ordre، يعني هو ثالث كوكب، أكبر كوكب في المجموعة الشمسية من حيث المسافة اللي كتفصلو ما بين الشمس، ورابع أكبر كوكب في المجموعة الشمسية من حيث لا طاي إلى ماس، من ناحية الحجم والكتلة. إلا جينا للمجموعة الشمسية عندنا تقريبا 8 د الكواكب، حيت استبعدنا واحد الكوكب اللي هو نبتون. المهم عندنا حنا في المجموعة الشمسية 8 ديال الكواكب. ميركور، عندنا الكوكب ديال ميركور. فينوس، لا تير، ثالث كوكب من ناحية لا ديستانس اللي كتفصلو ما بين الشمس، ورابع أكبر كوكب من ناحية الحجم. ميركور، فينوس، عاد لا تير، تابعو مارس، جوبيتر، ساتورن، يورانوس، ولا الديرنيير واحد من ناحية المسافة ما بينه وما بين الشمس هو نبتون. هذه هي الحاجة الأولانية. قال لك les sciences de la Terre sont les sciences dont l'objet est l'étude de la Terre et de son environnement spatial autant que la planète. La géologie, c'est aussi l'étude de la Lune, les plantes et leurs satellites naturels, les astéroïdes, les météoroïdes, les comètes. On parle généralement des sciences de la Terre, de l'univers. قال لك زعما la science de la Terre ce sont les sciences. قال لك العلم اللي كيستهدف انه يدرس الارض يدرسها من بزاف ديال الجوانب. غيدرسها من ناحيه لور انفيرونمون، من ناحيه البيئه ديالها. ثانيا من ناحيه الجيولوجيا، لي كوش اللي كيكونوا لينا لي كوش دو لا تير، من ناحيه غيدرسها من جوج الجوانب. لي سيونس اللي كيهتموا بدراسه الارض كيهتموا باش انهم يدرسوها من بزاف ديال النواحي pour plusieurs côtés. Le premier côté c'est le côté environnement، يعني الناحيه البيئيه. والثاني من الناحيه الثانيه ولا لا دوزيام كوتي اللي كيهتموا بهم هاد لي سيونس هو لا جيولوجي دو لا تير، يعني
لا جيولوجي دو لا تير، يعني الجيولوجيا ديال الارض مناش كتكون. يعني هذا هو بصفه عامه الفكره اللي خاصكم تشدوها في هذا لو ديابو هذا. الا جينا نشوفوا حنا لي كومبوزيسيون، بحال الا قلتي درنا واحد اون كوب ترانسفيرسال الارض، نشوفوا مناش كتكون. هادو سو سون دي تيرمون اون انجلي، ولكن هذا سي اون كوب ترانسفيرسال كيبين لنا لي كوش ولا الطبقات اللي كتكون منها الارض. هادو ساهلين، يعني درنا واحد الكوب باش نشوفوا مناش كتكون الارض. الوغ لي زونفلوب دو لا تير هنا في هذا الديابو هذا، بحال الا قلتي دخلنا لداخل ديال الكره الارضيه. دابا في هذا المقطع هذا اللي درنا بغينا نشوفوا غير لي كوش كي سون كونستيتيي لا تير. مي في هذا الا دخلنا الارض نشوفوا لي زونفلوب، لي برينسيبال زونفلوب اللي خاصكم تعرفوهم هما هادو. سي كو لا تير كتكون من لا ليتوسفير اللي هي القشره الارضيه، لا بيوسفير اللي هو لير، لا بيوسفير راه شي حاجه باينه، لا بيوسفير يعني الهواء، و ليدغوسفير اللي هو الطبقه المائيه، كل حاجه مائيه في الكوكب ديال الارض، و لاتموسفير. يعني لا بيوسفير هو اشنو هو الفرق ما بين لا بيوسفير اي لاتموسفير؟ سي كو لا بيوسفير هو بحال الا قلتي لا كوش التحتانيه على لاتموسفير. لاتموسفير هو الغلاف الجوي، ولا بيوسفير هو بحال الا قلتي لتحت ديال منه. الا هبطتي الغلاف على الغلاف الجوي، كاع داك لي سباس ديال ليغ اللي كنلقاو، هذيك هي لا بيوسفير. غنشوفوا حنا دابا غنشوفوا كل واحد دابا هاد لي زونفلوب تيغستر اللي تطرقنا لهم، غنشوفوا كل واحد ذو تعريف ديالو. غنبداو مع لا ليتوسفير. قال لك لا ليتوسفير سي لونفلوب تيغستر rigide de la surface de la Terre. Il comprend la lithosphère continentale et la lithosphère océanique. Il comprend de la croûte terrestre et une partie du manteau supérieur. قال لك زعما لا ليتوسفير اللي كنقصدوا بها القشره الارضيه هي واحد غلاف ارضي، يعني غلاف صخري. نقدروا نقولوا لا ليتوسفير هي واحد الغلاف صخري كتكون من صخور ريجيد، بحال الا قلتي صلبه ريجيد. لا ليتوسفير هي القشره الارضيه، باش ما تلفوش، هي القشره الارضيه ولا الغلاف الصخري، وكتكون من جوج. كتكون من لا ليتوسفير كونتينونتال القشره المحيطيه، لا استغفر الله، كتكون من لا ليتوسفير كونتينونتال القشره القاريه، ولا ليتوسفير اوسيانيك القشره المحيطيه. يعني دابا لا ليتوسفير القشره الارضيه هي واحد الغلاف صخري اللي كيحيط بالكره الارضيه، كيتكون من جوج. لا ليتوسفير كونتينونتال القشره المحيطيه، استغفر الله، القشره القاريه. لا ليتوسفير كونتينونتال هي القشره القاريه، ولا ليتوسفير اوسيانيك هي القشره المحيطيه. صافي، هذا هو ليسونسيال اللي خاصكم تشدوه في هذا الديابو. هاد لي زانفورماسيون هادو بلا كاع ما تكاسيو معاهم الراس ديالكم، هادو هما لي زانفورماسيون بلوز امبورطون. سي كو لا ليتوسفير ولا القشره الارضيه هي غلاف صخري يتكون من جوج ديال القشرات. القشره القاريه اللي هي لا ليتوسفير كونتينونتال، الى القشره المحيطيه اللي هي لا ليتوسفير اوسيانيك. صافي، دابا غندوزو لونفلوب الثاني اللي هو لا بيوسفير. لا بيوسفير كوم ديفينيسيون سي l'ensemble des organismes vivants et leur milieu de vie. Il comprend la totalité des écosystèmes présents, que ce soit dans la lithosphère, l'hydrosphère ou la lithosphère. قال لك la biosphère هو مجموعة من الكائنات الحية ووسط عيشها. يعني لا بيوسفير، لا بيو، إلا جينا نحللو هاد لو مو هذا ديال لا بيوسفير، il comprend deux parties. La bio c'est tout ce qui est vivant، و sphère بحال الا قلتي لي ميليو فاش تنعيشو حنا. يعني بيو سفير، لا بيوسفير هو كوم ديفينيسيون سي لونسومبل دي زورغانيزم فيفونت بلوس لور ميليو دو في، يعني مجموعه من الكائنات الحيه مع وسط عيشها. هذا هو لا بيوسفير. Il comprend la totalité des écosystèmes présents, que ce soit dans la lithosphère, l'hydrosphère ou la lithosphère. قال لك زعما يشمل مجموعه من دي زيكوسيستيم، الاوساط البيئيه. يعني مثلا ممكن البحر مثلا راه هو بيوسفير، حيت علاش؟ حيت فيه
دي زورغانيزم فيفونت، فيه الاسماك، فيه بزاف ديال لي زورغانيزم تيعيشوا فيه، يعني تيكونوا لينا واحد ليكو سيستيم، الوسط البيئي ديالهم، يعني هذا بيوسفير. الا انتقلنا للارض فاش تنعيشوا حنا ولي زانيمو لي زوطخ زانيمو، راه حتى هو ايكو سيستيم. حنا هما لي لا بارتي فيفونت، والارض فاش زعما ديك الوسط العيش ديالنا هو ليكو سيستيم ديالنا، ولا نوتر ميليو دو في تو سامبلومون. هذا هو لا بيوسفير باختصار. دابا غنتقلوا نهضروا على ليدغوسفير. ليدغوسفير هو تو سكي كونتيان لو، يعني اي حاجه فيها الماء، هذه هي لا ليدغوسفير. لا ليدغوسفير comme définition قال لك si l'ensemble des zones où l'eau est présente il concerne aussi bien le sous forme liquide. المهم ليدغوسفير هو هو اي حاجه فيها الماء، les océans, les lacs, les rivières, les barrages. المهم اي حاجه فيها الماء، اي حاجه فيها الماء كنسميوها لا ليدغوسفير. لا ليدغوسفير هذا هو التعريف ديالها الادق. قال لك لونسومبل دي زون او لو بريزونت، يعني اي بلاصه كنلقاو فيها لو حاضر، هذه هي ليدغوسفير. قال لك لو فوليوم دو ليدغوسفير تيرستر اي استيمي 1,5 مليار دو كيلومتر كوب، دون 93% se situe dans les océans. قال لك تقريبا الفالور التقريبيه ديال الحجم ديال ليدغوسفير في الكره الارضيه تقريبا 1.5 مليار دو كيلومتر كوب، يعني 1.5 مليار كيلومتر مربع. و93% من هذه النسبه ديال 1.5 مليار دو كيلومتر كوب كنلقاوها في لي زوسيون، حيت تقريبا راه لي زوسيون ils ont renferme presque la totalité ديال الكره الارضيه. هذه فيما يخص ليدغوسفير، يعني اي حاجه فيها الماء باختصار. لي فرونت دو غلاسيير المهم هذه هي لادغوسفير. غنتقلوا بحال هاد لي ديابو، هاد لي زانفورماسيون راه ماشي امبورطون انكم تشدوهم. لا بلوز امبورطون انكم تشدوا هو الديفينيسيون ديال كل حاجه، ديال لا بيوسفير، ديال لا ليتوسفير، وديال ليدغوسفير، يعني تعرف لا نوسيون سي تو سامبلومون. تاع هاد الشابيتر غادي يكون فيها اكزام. فوالا غنتقلوا دابا نهضروا على لاتموسفير، الغلاف الجوي. جو بونس راه درتوه في جيولوجي جينيرال في ليس 1، مي سي با غاف انا نطرقوا ليه عاوتاني. لاتموسفير سي لونفلوب اكسترن دان بلانيت او دون ليطوال اي كونستيتيو برينسيبالمون دو غاز دايون دو بلازماس. قال لك اشنا هو لاتموسفير ولا الغلاف الجوي؟ هو واحد الغلاف، هو الغلاف خارجي لكوكب او نجم يتكون أساسا من الغازات والأيونات. هذا هو تعريف ديال لاتموسفير. قال لك لاتموسفير سي لونفلوب اكسترن، هو الغلاف الخارجي لنجم أو كوكب. راه حتى النجوم عندهم لاتموسفير ديالهم، بحال مثلا الشمس، حيت كاينين دي زيطوال راه كيديباس لا ماس ديالهم والفوليوم ديالهم راه كيديباسا الفوليوم ديال الكره الارضيه. المهم هذا هو لاتموسفير، الغلاف الجوي. ديجا طرقت ليه في ديك شابيتر ديال نوسيون دو كليماتولوجي. كيتكون من 4 ديال لي كوش: تروبوسفير، ستراتوسفير، الميزوسفير، تيرموسفير. كل كوش من هاد لي كوش لي كي سون كونستيتيو لاتموسفير عندهم واحد لا ديستانس تري سبيسيفيك. بالنسبه لهذا لو سيكل جيولوجيك غنتطرق ليها ان شاء الله بالضبط في الشابيتر ديال في الشابيتر ديال لي غوش سيديمونتير، تماك غنشرحها بالتفصيل ديتايمون. دابا لي غوسورس ناتوريل ولا المصادر الطبيعيه تنقسم الى نوعين: لي غوسورس رونوفلابل يعني المصادر المتجدده، et des ressources non renouvelables المصادر الغير متجددة. يعني المصادر طبيعية تنقسم إلى قسمين: ils sont division de les ressources renouvelables يعني المصادر المتجددة والغير المتجددة. غنشوفوا كل تعريف ديال كل واحد. Les ressources renouvelables c'est une ressource naturelle dont le stock peut se reconstituer sur une période courte à l'échelle humaine de temps. Ils sont renouvellement au moins aussi vite qu'il est consommé. Des ressources animales d'élevage ou végétales, l'eau d'une nappe d'eau souterraine dans le niveau nappe d'eau souterraine dans le niveau voilà. اشنا هو les ressources renouvelables المصادر المتجددة؟ هي كل حاجة
كتجدد واخا كنكونسوميوها حنا لي زيتر هيومان ديما كتجدد بحال لو بحال هذه الطاقه الشمسيه الطاقه الريحيه المهم هذا هما لي ريسورس رونوفلابل لي ريسورس نون رونوفلابل سي لو كونترير يعني المصادر الغير متجدده يعني اون فوا نكونسوميوها يعني غنكونسوميوها افيك اون بيريود تري لونغ غيكملوا لينا ما غيبقاش عندنا منين نجيبوهم باغ اكزومبل لو بترول لور الذهب المهم هادو سو سون دي زيكزامبل ديال المصادر الغير متجدده يعني اون فوا يكونسوميوهم لواحد في واحد لو طون يساليو صافي ما غيتجددوش مازال الطبيعه ما غتعاودش تغونوفلي بليهم ولا ما غتعاودش تكونهم هذا هو لا ديفيرونس انتر لي ريسورس رونوفلابل اي لي ريسورس نون رونوفلابل دابا غنشوفوا لي ديسيبلين فوندامونتال دي سيونس دو لا تير من بين هاد الديسيبلين هادو كاينه لا جيولوجي ستركتورال او تكتونيك سي اون سيونس qui étudie la déformation mécanique subie par les roches et les structures plaies et fils de l'écorce terrestre produits par des mouvements orogéniques. المهم لا جيولوجي ستركتورال او تكتونيك راه باينه الجيولوجيا البنيويه والتكتونية يعني كتهتم بكل ما هو جيولوجي وكل ما هو بحال داكشي ديال الطيات وديال المهم اي حاجه بحال هكا هذه هي لا جيولوجي ستركتورال وتكتونيك هادو تري امبورطون انكم تعقلوا عليهم لا باليونتولوجي شنو تنقصدوا بها هي علم المستحدثات بصفه مختصره سي لا باليونتولوجي étudie les fossiles تهتم بدراسه المستحدثات بالنسبه للاستراتيغرافي هي كتهتم بدراسه طبقات الارض يعني لي سترات سيديمونتير يعني لي كوش ولا طبقات اللي كتشكل لنا الكره الارضيه يعني لا ستراتيغرافي يعني شي حاجه فيها لي سترات ولا شي حاجه بحال هكا هذا هو الديفينيسيون ديال لي سترات لا سيديمونتولوجي كتهتم بدراسه الرواسب سي ايتودي لي فينومين دوروزيون داكشي ديال الحات النقل ترسب المهم هذه هي لا سيديمونتولوجي سيديمون تعني الرواسب اللوجي تعني سيونس لا بيتروغرافي كونستيتيي لا سيونس دي روش لا بيتروغرافي هي اي حاجه كتهتم بدراسه لي روش ولا دراسه الصخور علم دراسه الصخور لا مينيرالوجي c'est étudier la nature, la composition et la structure cristallin des minéraux. زعما لا مينيرالوجي راه باينه هي من السميه زعما كتهتم بانها تعرف لي مينيرو اللي كاينين في لي روش لي كومبوزيسيون ستركتورال يعني مكونات المعدنيه للصخور. لا فولكانوجيني فوالا هذه راه غير من السميه ديالها علم البراكين. لا جيوشيمي il étudie la composition chimique des roches يعني كتهتم غير la nature chimique ديال les roches. La géochronologie il permet grâce à diverses méthodes radiométriques de dater une roche ou une de ses constitutions يعني la géochronologie يعني شي حاجه فيها الحساب بالنسبه للجيولوجيا هذه هي la géochronologie. l'hydrologie هذا باين علم السميه hydro c'est-à-dire tout ce qui est eau يعني hydro الماء لوجي سيونس يعني سيونس ديزو هذا هو l'hydrologie. لا بيدولوجي سي لا سيونس دو سول يعني علم التربه كنهتموا فيه بدراسه لي بروبريتي فيزيكو شيميك دو سول يعني كنهتموا ندرسوا التربه المكونات مميزاتها الكيميائيه والفيزيائيه بالنسبه لا بلانت. لا جيوفيزيك هادو سي لا جيوفيزيك لا جيوتكنيك اي ليدروجيولوجي. لو سيانوغرافي يعني اي حاجه مرتبطه بليزوسيون. La géomatique regroupe l'ensemble des outils et méthodes permettant d'acquérir, de représenter et d'analyser et d'intégrer des données géographiques, les systèmes d'information géographique, etc. المهم هذه فيما يخص هذا الشابتر سي اون شابتر تري سامبل يعني واحد الشابتر اللي بسيطه. ان شاء الله غنحاول انني نحط اليوم الشابيتر ديال لي ميليو دوك لي دو شابيتر لي دو ديرنيير شابيتر اللي بقاو لي هما لي ميليو مارا اي لي روش سيديمونتير. نتمنى نكونوا فدناكم واحد شويه اي بون شوس ا تو الموند.